مرحاض في الصين. لا لا، هادي بزاف. تخيلوا معايا هنا ف la Chine كتدخل طواليت عادية عموميه، ملي كتكمل كتسكاني ال QR وكيصيفطوا لك من موراها ب 24 ساعة les analyses، تحاليل ديالك، واش ناقص عندك شي فيتامين، واش عندك شي مشكل في الكلاوي. اش بان لكم في هذه القضيه؟ دابا بحال هذا الشيء راه ممكن يدار في المغرب، راه ماشي شي حاجه، ولكن الاخرين ما غاديش يبغيو، صحاب ديال التحاليل وكذا، والناس اللي مدبره على راسها في التحاليل وكذا والفلوس داخله، ما يبغيوش، يقول لك لا، ويديروك النقابة ويوقفوا قدام البرلمان وما يبغيوش هذا ال plan هذا يوقع. ويلي ويلي. الله الا محتاجين شي عرس بحال هذا، والله القسم بالله، والله الا محتاجين شي عرس بحال هذا بالله. عمي عمر يصلي 5. عمر شنو العصر شحال فيه من ركعة؟ العصر. راني نقول لك انا نصلي 5 5. هذا يصلي كما يعرف هو. 5 5. يبغي هذا العالم ولا نضربه في حق. ادخل مكة، راني نقول لك حذاري. قلنا لك مكة تدخل ودخل بنطاط، دخل البنطاط. عمر شنو؟ هو يصلي 5. بغيتو هو 5 اخويا، هو programme ديالو قال لك 5. بطبيعة الحال راه ما عنده لا صلاة لا والو، راه ما الصغير، المهم تنضحكوا عليه وصافي، اما هو في الاصل راه ما عنده لا صلاة لا حتى شي لعبه. غادي نشوفوا ensemble كيفاش تمشيو من هاد العين هادي لهاد العين هادي. لا سير غير بوحدك، شوف سير غير بوحدك انت والعين ديالك، سير غير بوحدك ولا دي معاك داك ادم، هذاك اديه معاك، هذاك راه ماشي مشكل، سير غير بوحدك اخويا. حنا ما بغينا هاد العين تبقى بحال هاد العين، وهاد العين تبقى بحال هاد العين، اما هادشي ديالك لا لا لا. تخيل معايا هادو مدوزين الحبس ومورو لا. وهما داروا علاش؟ هما داروا علاش؟ واحد دار علاش، وحده راه دارت علاش، هما داروا علاش، هما قلبوا عليها، مورو ما دارش علاش، ما دار والو، علاش يمشي للحبس؟ شحال خاصني ديال الفلوس باش نبدا نلعب التنس؟ اييه. راكيطه بين 300 حتى 1800 درهم. بزاف. الا بغيتي anti-vibreur 25 درهم. grip ماشي 30 مشكل. درهم. ماشي مشكل. نحلوها كنلويوها 30 مزيان. درهم 25 وها ماشي هي مشكل. واجدة الراكيطه ديالنا. عاد خصنا سبرديله والثمن ديالها كيبدا من 400 درهم. لا، كاين بزاف، الشمس بزاف. كاسكيطه. دابا غيبقى لينا في اللعبو، وهادو هما الاثمنه ديال العام. تقدر تجي تلعب كل نهار ماشي مشكل، ولكن مع ما تلعب خاصك coach 50 حتى 80 درهم الساعة. بين كل 50 درهم عين؟ 80 درهم الساعة. غنشوف. 50 حتى 80 خاصك coach 50 حتى 80 درهم الساعة. Coach 50 درهم حتى 80 درهم الساعة، ماشي النهار. ما يبقاش معاك من 7 الصباح حتى 9 الليل، غير الساعة. بزاف اخويا، بزاف. بين كل exercice خصنا نجمعو كباري، ولا ما بغيتيش دير هاد الخدمة تاخذ ramasseur ابتداء من 20 درهم. خصني نخلص هذاك اللي يجمع الكواري ب 20 درهم ولا نجمعو من راسي. وراه علاش هما قال لك هادشي ديال التنس الجولف دار غير الاغنياء؟ علاش؟ وراه على هادشي المصاريف، كاينه المصاريف. ونجيب انا واحد نعطيه 25 درهم باش يجمع الكواري، نجيب coach ب 80 درهم الساعة، وراكم عارفين دابا دوك الساعة دغيا تطير، ويلي لا تقولوا السلام ها هي قسمين مشات. والراكيطه غالية، السبرديله غالية بزاف بزاف. المسمومين. تضرب لي على نسبة السم ديال عباد الله بعدا شي شهورة راه ما كذبوش، ولكن شي شهور اخرين مشكوك في الامر ديالهم. هاي شهر 9 فينا هو. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، شهر 9، الله اكبر، الله اكبر، شهر 9. ويلي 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 اختي شهر 2 فينا هو. 100% يا ربي السلام عليها، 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 ويلي عليها، ويلي ويلي ويلي. شهر 11 سم عليها، عليها، عليها اختي الثانية، عليها. عندي انا اختي تزاد في شهر 2. والثانية تزادت في شهر 11. عليها جابوها في الشهور الخايبه. الحمد لله شهر 9. قلبنا بيض، قلبنا بيض على الزبده، بيض على الحليب، بيض بيض بيض. الحمد لله، حمدناك يا ربي وشكرناك. وباقي بنادم كيخلص الفلوس باش يمشي عند هذوك اللي يديروا ال motivation. النهار خلصت، يا ربي تسمح لي، 1000 درهم باش تدخل عندي coach. دخلنا ب1000 درهم، جلست ويبدا. كان اول حاجة خصكم تعرفوا بلا الدنيا الا بغيتها تعطيك خصك تعطيها، خصك تهز وتأدي ويزير عليها. عطيوها الا بغيت تعطيكم. ايوا تخيل معايا انت مخلص 1000 درهم باش خصك تعطيها. الانسان يهز من المعنويات ويطلق في الاخر، هذه هي حاجه. والله اخويا، دوك الناس اللي كيمشيو زعما كيخلصوا باش لشي واحد باش يعطيهم motivation ويقول له اشنو دير دير، والله يا خويا لا اسمح لي اخويا، ولكن سير الدواء في طبيب نفساني حسن لك. طبيب نفساني افضل لك من انك تعطيها لواحد يبقى يشجع فيك ويموتيفيك. لا صاحبي لا. الدراري، اش داروا لي الطوموبيل ديالي؟ لا حول ولا قوة الا بالله. شوف كاع قصروا. حسن. حسن يا خويا، السم ما فهمتش اصاحبي، بنادم مالو حقه وتشرى الكراج. انا زعما تصدمت على هاد الحالة اللي داروا لي الطوموبيل ديالي. انا نقلب كاميرات ديال العساس، شوف شنو كاين، شكون اللي دار هاد ال plan، علاش؟ حشومه صاحبي بنادم. اجي، ماشي هذا هو الحسراف، هذا هو الحسراف ديال داك بوشعار، هذا هو الحسيري. المهم هو هذا، ولكن عاين نعاود الفيديو، عاين اخويا عاين. الدراري، اش داروا لي؟ وانت كيفاش العالم، انت يا دابا هنايا هذا اللي كيصور نحيدو، هذا اللي كيصور لابس الابيض، ها هو راه كيبان لابس الابيض شوية درتي، ها هو لابس الابيض شويه، داير عندك مدور تليفون لابس الكحل، كي درتي لها وحسراف وكذاب جوجهم بزاف. او اختار غير وحده، يا اما حسراف يا اما كذاب، اما بجوج او بزاف. طغيتي دي جوج ديال المناصب انت في ضربه وحده، بزاف اصاحبي. كذاب ولحاس، لا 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 والله ما خدامهم، عزل وظيفة وحده. انا بطا كيجاتني تلبسو. هو واعره. الزين ولا taille. كلشي كاين عندها، forme كلشي كاين. كولي اختي كولي كولي. نص الحمام. لا جاك كيحمق والله الا. بيجامه. والله الا جيت كتحمق يا اختي بالله. تهلا شويه. ايوا ماشي مشكل معايا. كانوا نقولوا مخموجه، انا وليت مخموجه. كولي اختي كولي كولي اختي. سلام الله. انا بغيت الحوايج اللي بغيت تلبس شراو من السباته. انا والله العظيم ما سوقي في forme، ما سوقي حتى شي حاجه. انا بغيت نفهم غير شنو تقول، شنو تقول. عييت من ال casque وما فهمتش شنو قالت، شنو تقول. سباته تكون زوينة زوينة اكبر. والله لا فهمتيها اش تقول، هي راه تقول لك شي حاجة ولكن والله لا فهمتيها. ولكن الله يسهل عليك اختي، الله يحفظك الله يحفظك. ها كدير ال plaque، داك ال plaque باش كي ويلي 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 ويلي. الشياط الشياط نايض في الشعر، العافيه، وفي الاخر ما غاديش يتسرح. اختي هاد الشعر هذا راه ما غادي ينفع معاه لا بروتين لا ترطيبه لا plaque لا شيشوار لا حتى شي حاجه، راه ما غادي ينفع معاه اختي حتى شي لعبه. قرعيه قرعيه والديه. الحاجة الوحيدة اللي ما فهمتهاش هو هذا، هما الطيور هذا وكيطيروا كيطيروا في السماء وباقيين في المغرب. المشكلة الطيور ما عندهمش مشاكل بحالنا، ما كيعانيوش بحالنا، ما عندهمش التزامات، ما عندهمش غادي يجي عندهم مول الكرا مول الضو، خصهم اللبسه، خصهم كذا، الا مرضوا خصهم يمشيو للسبيطار. وما فين ما جاب الله يعيشوا، وما فين ما كان يعيشوا. المشكل فينا حنا، الناس كيتعلموا اللغات، انا وشي ناس اش كنتعلموا. ولا ما قتلوني. ما حيوني غير ما يا العزارة. هاي هاي هاي. لا تملي ولا ما قتلوني ما حيوني واللغات معقده، عرفتي تحفظ شي لغة راه معقده، ولكن هذه لا تكشبي لا تولي ولا ما قتلوني ما حيوني غير الموت اللي عطاوني انا ناناني. سهلة سهلة وكلشي حافظها، نشيد نتاع الطفولة هو هذا. وانا عندي واحد ال disque ديالي ملي كنت مبليه ما كنتش نتسنى شي واحد غيخلص عليا، كنمشي نجيبها من الرباط ونجي نشري شرابي راسي كارويا راسي نشري راسي وكنجلس نشرب، يعني اللي جا غيجلس معايا انا كنشربو وانا اللي كنكيفو انا اللي كنخلص عليه، باش حتى سالا الشراب ما يقولش لي فلانه يلا معايا راني نخلص عليك. فهمتي؟ ما هاد المويطه كانت عندي انا بزاف د الحوايج. فين هو ال disque؟ كتسنى الاغنية صدقات هي كتعاود لك باللي راه كانت في كتبغي تشرب، هي اللي كتخلص الشراب باش ما يطمعش فيها. شحال من عام وربي ساتركم، تا كبرتو وتبتو عاد فضحتو راسكم. وشوف والله الا ربي شحال هو ساتركم، جيتو نتوما حتى الاخر وفضحتو راسكم. فيك صورة ولا بأكلها. تعالي هنا تاخدي بتاكلي وتمشي. فيك. والله الا بنفسها دفلات عليها طو هاكي هادي ديال كاع بناقص من امها كاع. والله الا هادي بنفسها، واخا ما عرفت شنو هذا، حمار ولا جمل صغير بنفسه، والله الا بنفسه بالله. ولادي انا كنموت عليكم. كاو كاو. كاين حسيت، كاين الغيارين، كاين اعداد النجاح. انا كنعلم على العالم هستيريا وما غيفهموا مني والو. انا كنموت الطريقة اللي كتشوف عليا بناسي. كنموت عليكم، انا كنموت على المتبعين ديالي. اما ديك الفئة اللي ما كتبغينيش حاشين اعداء النجاح. حنا كتقصدنا حنايا، حنا هما يخ. دابا حنا كاملين سماتنا يخ، حنا اعداء النجاح. انا بغيت نشوف غير هذا النجاح هذا اللي حاربناك عليها خالتي، بغينا نشوفوا هذا النجاح هذا فين هو. اعداء النجاح انا كيقتلني شي واحد يقول لي اعداء النجاح، نتوما اعداء نجاح، ورينا هذا النجاح هذا باش نعرفوا حنا واش حنا الى اعداء ديال من، الى فين هو هذا النجاح هذا، وري لي بعدا شنو هو هذا النجاح. اخوان لا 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 السي بوبكر، انا راه السي بوبكر هذا راه عشيري صاحبي هذا راه خويا هذا السي بوبكر، الاصل الطيب، الناس ديال الصحراء، الله الا هذا عشيري هذا، الله يعمرها سلعه هذا صاحبي. شوف الاخوان اعطيهم المبتدئين في كرة القدم اللي بغى يستافد يلتحق بيا في ال page ديالي. مرحبا والف مرحبا، حنا ما كاينش الضحك. نعلمك تجونغلي بحجره شاقور، نعلمك تجونغلي به بصح بالافاده. فوق غادي الاكاديمية، الاكاديمية ان شاء الله في 2028 شهر 6 2011. السي بوبكر عالم هذا راه غير الظروف اللي ما ساعداتوش انه يولي شي مؤثر ولا شي واحد تيبيع ليه cours لعباد الله تينصب عليهم ولا. والسي بوبكر التجا لهذا الشيء ديال تبدا تبيع ليه cours لعباد الله، شرح لبنادم trading، بيع لهم دورات نتاع التجارة الالكترونية، راه فيه ما يدار هذا الشيء، راه فيه ما يدار، فيه ما يدار اخي بوبكر. تحية لبوبكر وتحية للناس ديال الريش والناس ديال الرشيديه. صباح الخير عليكم. هذا نهار جديد، يوم زوين في حياتنا، بغيتكم تستغلوه مزيان. كما كتشوفوا كيف ما العادة فيما كيكون الجو زوين كنخرج كندير la marche، وبغيتكم حتى نتوما تنوضوا تحركوا، ديروا les activités اللي كيعجبوكم، ما تبقاوش غير في الدار، نوضوا ديروا sport، ديروا اليوغا، ديروا اي حاجة كتعطيكم الراحة النفسية. من اليوم الفوق ما كاين غير اليوغا، من اليوم ها الهجرة مزيانه الاخوان. دابا بنادم كيهاجر تحسين السلالة راه مزيان القضية ديال الهجرة، راه عندها واخا هكاك عندها منافع، بالرغم ان فيها بزاف ديال الاضرار، ولكن فيها شي حوايج ايجابية. ولا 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 اللي غادي يبات حداك يا مسخط والدين، ويلي اللي غادي يبات حداك. والبيض، والبيض مع اللوبيه والبصاره والعدس، البيض. يحسن عوان ديك المعدة اخويا ديالك، يحسن عوان ديك المعدة. العفو العفو، والله الا انت اخويا ما عندكش معده انت. وعرفتي هذا اللي ينعس حداك، والله الا ولا اللي غير اللي يقرب حداك، عرفتي هذا العذاب الالم، والله الا غادي تدوز عليه العذاب، تدوز عليه الصراط يا صاحبي. وملي نجيو نخطبوا بنتكم وتقول لكم الوالدة صحراوي هذا. شفتها في العرس ديالها فلان في القاعة وعجباتني وقلت هاد البنت ما يديها غير الكتكوت ولدي، وتقولوا لينا واخا مرحبا ان شاء الله حنا نتذاكروا ونجاوبكم باللي كان. راه من حقكم ديروا المداوله وتسولوا حتى لهنا، ما كاين حتى شي مشكل. المشكل كاين في انه امي قايله لكم شايفه بنتكم في القاعة في العرس، ما شايفاها في التراوح، ما شايفاها في المناسك ديال العمرة، ما شايفاها في المناسك ديال الحج، شايفاها في العرس في القاعة. اش في القاعة؟ ها كايمه ها كايمانو. وتمشي وانا تسولوا عليا الفقيه ديال الجامع، احكا واش كيصلي الفجر في الوقت، احكا واش كيصلي في الجامع ولا في الدار. الا بغيتو تسولوا سولوا على امي ماشي عليا انا. المعنى الدكادتي تكون عرفتي كي تكون الدكادتي كيصاوبها مع صحراوي، عرفتي دكادتي ناضيه ناضيه. والصحراوي وهما راه ما غاديش يمشيو يسولوا واش كتصلي مع الفجر، راه ما بقاوش كيسولوا على الفجر واش كتصلي ولا، ويسولوا على شحال تدخل، شحال الفلوس. اما كتصلي ما كتصليش ما بقاوش كيسولوا عليها، حيدوها حيدوها. واخا تقول لهم ما كنصليش ماشي مشكل، غير يكونوا هادو. الضياف جابوا ليهم الفحم الشيشة، حسب ليهم بسكوي. الضياف جاو عندنا ولكن جابوا لنا الحليب ودانو وبيمو، ياك داروا كليناه حليب غنطيبوه، ولكن هادشي غنديرو فيه الفخ كيف بيمو جابو الجميرات. الناس ما قاعدش. وراه داك الجمر راه ما كيخدمش غير الشيشة عاوتاني حتى نتوما، راه ما راه كيخدم حتى هو التباخيره. لما كي كديرو كتبقى تحط عليه دابا ديك البخور وكذا وكي تيعطي ديك التباخيره. راه ما كيخدمش غير الشيشة، راه الجمر ماشي ما خدامش غير الشيشة، راه يقدر هما جابوه التباخيره وانتم فهمتوها انه ديال الشيشة، لا راه يقدر يكون غير ديال التباخيره. شوف ها انت دابا هنا دابا شوف ها انت دابا هنا كندخلوا ال page ديال ال page officielle ديال حزب التجمع الوطني الاحرار، ياك كنمشيو مثلا هذا الفيديو هذا، ياك كنمشيو les commentaires كنلقاو مثلا حنان العرج داكشي اللي بغاو المغاربة وجدوه في حزب الاحرار. هذا محمد ايوب حزب الاحرار هو حزب المستقبل. هادشي كيبان من خلال العمل والجد ديالهم والهدف، اللي بغاو يحققوه هما يرضيو المواطنين ويحبوهم في العمل السياسي. ارى ليا دابا انا اللي مرضني شو هاد سعيدة جنان. حزب التجمع الوطني الاحرار حزب يعمل بجد واجتهاد بغية تحقيق مغرب افضل رغم الظروف التي تمر بها البلاد، فنطالب من الحزب المزيد من العمل والعطاء رغم صعوبة وضع العمل. دابا كنمشيو شي فيديو واحد اخر، مثلا غنمشيو مثلا هذا ديال السي عزة خنوش، غنمشيو نشوفوا les commentaires، غنمشيو نزيدو شوية كنلقاو عاوتاني سعيدة جنان حزب التجمع الوطني كذا كذا رغم صعوبة وضع العمل. كنمشيو عاوتاني هذا فيديو اخر، كنجيو عاوتاني هنا زيد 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 زيد، هذا بعدا راه بان في الفيديو الاول عقلتو عليه، اييه ياك زيد زيد زيد. هاد خونا حتى هو راه كيبان بزاف، سعيدة جنان سعيدة جنان سعيدة جنان، هاي حزب التجمع الوطني كذا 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 والعطاء رغم صعوبة وضع العمل. بلاتي نزيدكم اخر حاجة، زيد اخويا. غنجيو مثلا شي فيديو، مثلا شي فيديو حنا غادي نشوفوا مثلا شي فيديو اللي ضرب مزيان، مثلا شي فيديو اخر، مثلا هذا ديال مسار الانجازات. كنجيو الى عقلتو على هذه التادي راه بانت. زيد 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 زيد، هاد سعيدة جنان ما بانتش هنايا على ما اعتقد، كاينين في الفيديوهات الاخرين. المهم الخلاصة ديال هاد الشيء كامل، جزاكم الله خيرا، الله يجازيكم بخير. الناس انا عارف ماشي المسؤولين اللي خدامين هنايا، المسؤولين ما مسالينش هاد الشيء ديال les réseaux sociaux، غير الناس اللي شادين ال digital راكم مكلخين، ياك راكم مكلخين لواحد الدرجة انكم ما كتفهموش في ال digital. واذا حتى كنتم مطورين ما يسمى بصناعة الذباب الالكتروني، حاولوا تبدلوا شويه، جيبوا شوية الناموس، ماشي سعيدة جينا، سعيدة جينا، محمد فلان فلاني، جيبوا مثلا. قال لك راه العروسة كتشهد لها امها. تيخدموا بالفريه في النهار، عرفتهم عرفتهم، تيخدموا بالفريه في النهار، كي تكومونتي وتبقى تكوبي. انه هذا الحزب هو اللي كانوا كيقلبوا عليه المغاربه، وشكرا لكم على هذا الشيء اللي درتوه، المزيد من العطاء. تبيع العجل، هو تبيع العجل. والله لا صوتت عليكم بالله. بعد انا والله ما انا راه من النهار هذا اخ النوش هذا شد الحكومة وحده اللور، المصائب، شي مصائب جاو غير من عند الله سبحانه وتعالى، شي مصائب ما عندوش حتى دخل فيها، ولكن من نهار شد الحكم ولا العياذ بالله البلاد غادا مع قربها، بحال شدنا الاكتئاب جماعه، الاكتئاب شد الدوله، الدولة كاملة شد الاكتئاب، الله يحضر السلامه. شوف اخويا انت، انا كنهضر، بغيتي اخويا، انا ما كنقولكش صوت على شي، انا والله اخويا تنصوت على بن كيران بالله. خويا انا حر، غنصوت على بن كيران كما قالك، اللهم العماش ولا العمى. خوتي، الى هنا ينتهي هذا الفيديو جميل، تهلاو في ريوسكم، تهلاو في وليديكم، ميعادنا ان شاء الله الحلقة الجايه. يتوب عليكم، الله يحفظكم.